السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إخواني وأحبابي في الله، بنتكلم عن الديانة البهائية، وهذه هي الحلقة الخامسة من هذه السلسلة. طبعا في الحلقات الأربعة الماضية اتكلمنا في البداية عن الديانة البابية، كيف تأسست ومن أسسها وما هي أفكارها، ثم تكلمنا عن مؤسس الديانة البهائية التي تفرعت عن الديانة البابية، ثم تكلمنا عن العقائد البهائية، ثم تكلمنا في الحلقة الرابعة عن الكتاب الذي يقدسه البهائيون اللي بيسموه الكتاب الأقدس، وذكرنا نماذج مما جاء في هذا الكتاب، يعني خدنا فكرة عامة عن هذا الكتاب. النهاردة إن شاء الله عز وجل سنتكلم عن العبادات عند البهائيين علشان يكون عندنا فكرة متكاملة عن هذه الديانة. البهائيون عندهم صلاة، عندهم صيام، عندهم حج، عندهم زكاة إلى آخره من العبادات. ما هي العبادات التي عند البهائيين؟ ولكن قبل أن نبدأ في هذه الحلقة طبعا مش هنسى أن أذكر حضراتكم بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وعمل إعجاب بالحلقة، لأن في ناس كتير بتشاهد القناة ولكن الاشتراكات قليلة، فلو سمحتوا اشتركوا في القناة حتى يعني القناة تبدأ تكبر شيئا فشيئا، وجزاكم الله خيرا. أول حاجة الصلاة البهائية. كيف يصلي البهائيون؟ هم أصلا البهائيين عندهم كام صلاة في اليوم والليلة؟ وهل أصلا كمان عندهم وضوء ولا إيه؟ البهائيين عندهم 3 صلوات في اليوم والليلة، ويسبق الصلاة الوضوء. الوضوء عندهم عبارة عن إيه؟ ببساطة هو كل الموضوع إنه بيغسل إيده هكذا وبعدين يغسل وجهه وخلاص، هو الوضوء كده. طيب الصلاة كام صلاة؟ 3 صلوات. الصلاة الأولى بيسموها الصلاة الكبرى، ودي ممتدة على مدار اليوم، يعني ملهاش موعد محدد، يقدر يصليها في أي وقت على مدار ال 24 ساعة. حب يصليها الصبح براحته، الظهر، بالليل، زي ما هو عايز، على مدار ال 24 ساعة. والصلاة الكبرى دي بتكون عبارة عن 2 و3 سجدات، لأن هو خلي بالك هو لما حسين علي نوري حب يعمل موضوع الصلاة دوت عمل إيه؟ جاب الصلاة بتاعتنا إحنا صلاة المسلمين وبعدين بدأ إن هو إيه؟ يغير فيها، يعني جاب السجود مكان الركوع والركوع مكان السجود، عمل حاجات كده غريبة بحيث ان هي كأنها يعني ايه بقى في دين جديد اهو. فالصلاة الكبرى دي عبارة عن ايه؟ يقف الاول يستقبل القبلة. ايه هي القبلة؟ حسين علي نوري لما كان اللي هو بيسموه بهاء الله، لما كان عايش كانوا لما يجوا يصلوا يتوجهوا ليه هو. ليه؟ لان هم بيؤمنوا ان بهاء الله هو الله. احنا اتكلمنا بقى عن ده بالتفصيل في الحلقات الماضية، ان هم بيؤمنوا ان الله مكون من حاجتين او اله ثنائي الاقانيم، ذات الهية مجردة عن الصفات، والمظهر الالهي اللي هو ايه؟ تجلت فيه الاسماء والصفات. فالله الرحمن الرحيم القوي العزيز الخالق، كل اسماء ربنا سبحانه وتعالى، العليم القدير، كل اسماء ربنا بتنطبق على مين؟ على حسين علي نوري. فحسين علي نوري هو الله، هو المعبود. حتى هو بيقول في الكتاب المقدس، وقرأتها على حضراتكم الحلقة الماضية، قال من توجه إلي فقد توجه إلى المعبود. فهم البهائيين بيعبدوا مين في الحقيقة؟ بيعبدوا حسين علي نوري، هو الله، هو المعبود. فلما بييجوا يصلوا لما كان عايش كانوا يتوجهوا إليه، المكان اللي هو فيه يشوفوا فين ويتوجهوا إليه بالصلاة. فلما مات المكان اللي هو دفن فيه في مدينة عكا في فلسطين المحتلة بقى هو دوت اللي بيسموه قصر البهجة، هو ده بقى القبلة التي يتوجهون إليها بالصلاة. يعني شوف مثلا هو هنا بيقول إيه في الكتاب الأقدس في العبارة رقم 6، بيقول إيه؟ قال وإذا أردتم الصلاة ولوا وجوهكم شطري الأقدس المقام المقدس الذي جعله الله مطاف الملأ الأعلى ومقبل أهل مدائن البقاء ومصدر الأمر لمن في الأرضين والسماوات، وعند غروب شمس الحقيقة والتبيان، يعني لما هو يموت، المقر الذي قدرناه لكم إنه لهو العزيز العلام. يبقى القبلة إيه؟ في مكان يعني هو ما يرفع، يبقى هو حسين علي نوري هو القبلة. يبقى أول حاجة يعملها في الصلاة إيه؟ يتوضأ ويستقبل القبلة، وبعدين يقف، وبعدين يقول كلام معين، تسبيحات معينة هو معلمها لهم، وبعدين يرفع إيده على صورة السائل، يعني يرفع إيده كده، وبعدين يروح إيه؟ يقول كلام تاني، وبعدين يروح ساجد على طول، يعني مش بيركع الأول، لا يسجد على طول. وبعدين بعد ما يسجد يروح قايم واقف تاني، يسجد سجدة واحدة بس،
وبعدين يروح قايم واقف تاني ويقول كلام، وبعدين يرفع ايده ويقول كلام تاني، وبعدين يروح راكع. يبقى كده هو سجد سجدة وبعديها ركع، يعني هو جاب ايه؟ قلب الموضوع، يعني عشان يبقى كده بقى فيه دين جديد. فيبقى الاول يسجد وبعدين يركع، فيقوم يركع، وبعد ما يركع يقوم يقف تاني يعتدل من الركوع يعني، ويقول كلام معين، وبعدين يروح ساجد مرة تانية. يبقى كده سجد سجدتين وركوع واحد. يسجد يقول كلام وبعدين يقعد بقى بعد السجود، يروح ايه؟ يروح قاعد، بس لما يقعد يربع، يقعد ايه؟ متربع، يعني يحط رجليه بين افخاذه، اللي هم بيسموها جلسة الكاتب الجالس القرفصاء، اللي هو الكاتب المصري القديم، يقعد كده ايه؟ مقرفص. وبعدين يروح بعد ما يقول كلام معين وهو جالس الجلسة ديت، وبعدين يروح قايم واقف تاني ويقول كلام، وبعدين يروح راكع، يبقى ده كده الركوع التاني، وبعدين يروح قايم واقف يقول كلام، وبعدين يروح ساجد، يبقى دي كده السجدة الثالثة، يقول حاجات وبعدين يروح راجع قاعد تاني ويقول كلام، ويبقى كده خلاص الصلاة خلصت. لما بينتقل في الصلاة بيقول ايه؟ بيكبر ازاي؟ ايه التكبير عندهم؟ بيقول الله اكبر؟ لا، يقول ايه؟ يقول الله ابهى. الله مش ابهى بتاعت السعودية، لا، ابهى بتاعتهم هم، يقول الله ابهى. طيب مكان بقى سمع الله لمن حمده لما بيرفع من الركوع يقول ايه؟ يقول الله اعظم من كل عظيم. هو ده يعني، هو كده غير بقى، فبقى كده في دين جديد. هي دي كده الصلاة الكبرى، ودي بتصلى على مدار ال 24 ساعة، يعني ملهاش وقت محدد، ولكن أي وقت على مدار ال 24 ساعة. الصلاة اللي بعد كده اسمها الصلاة الوسطى. الصلاة الوسطى دي عبارة عن 3 ركعات بغير سجود، يعني الصلاة فيها 3 ركعات ولكن ما فيهاش سجود. وكمان الصلاة الوسطى دي مش بتتصلى مع بعض، لا، ده مقسمة على 3 أوقات مختلفة، يعني بيصلي ركعة في بيسموها صلاة الصبح، وقتها من طلوع الشمس إلى الزوال. الزوال اللي هو وقت صلاة الظهر. الركعة الثانية بيصليها من وقت الزوال إلى وقت غروب الشمس. الركعة الثالثة بيصليها من الغروب إلى بعد الغروب بساعتين. فهي صلاة واحدة ولكن مقسمة على 3 أوقات مختلفة، بيصلي الركعة الأولى في الوقت ده، والثانية في الوقت ده، والثالثة في الوقت دوت. الصلاة الثالثة اسمها الصلاة الصغرى. الصلاة الصغرى دي لا فيها ركوع ولا فيها سجود، هو كلمتين كده بيقولهم وخلاص، ممكن يقولهم كمان وهو قاعد. كل اللي يعمله بس ان هو يتوضأ ويستقبل القبلة ويقعد او يقوم يقف، يستحسن انه يقف، ولكن لو قعد مفيش مشكلة، كلمتين بس كده يقولهم وخلاص، الصلاة كده خلص. وكمان هو مش ملزم ان هو يصلي كل الصلوات دي، ده هو يكفيه صلاة واحدة بس من ال3، يعني ممكن يصلي الصلاة الكبرى بس، يبقى كده خلاص مش واجب عليه الباقي، او يصلي الصلاة الوسطى اللي هي 3 ركعات متفرقة دي، يبقى كده خلاص مش واجب عليه الباقي، او يصلي الصلاة الصغرى. الصلاة الصغرى دي بيعمل فيها ايه؟ شوف، يعني بيقف يستقبل القبلة ويروح قايل ايه؟ اشهد يا الهي بانك خلقتني لعرفانك وعبادتك، اشهد في هذا الحين بعجزي وقوتك وضعفي واقتدارك وفقري وغنائك، لا اله الا انت المهيمن القيوم. طبعا هو كده بيكلم مين؟ بيكلم حسين علي نوري، لان الذات الالهية ذات مجردة عن الصفات، يعني المهيمن القيوم مش الذات الالهية. المهيمن القيوم مين؟ حسين علي نوري. فهو كده بيتوجه بالصلاة دي لمين؟ لحسين علي نوري. فهو يقول الكلمتين دول، يعني ممكن طول اليوم هو يصلي بس ايه؟ الصلاة الصغرى دي، يتوضأ ويقعد يستقبل القبلة ويروح قايل الكلمتين دول، خلاص كده صلى، مش محتاج يصلي حاجة تاني طول اليوم. طيب الصلاة الوسطى بيكون ازاي؟ اللي هي 3 ركعتين. الركعة بتبقى ازاي؟ يقوم يقف ويقول كلام، وبعدين يروح راكع ويقول حاجات، وبعدين يقوم يقف يقول كلام، وبعدين يقعد يقول كلام، وخلاص كده الركعة خلص، ما فيهاش سجود خالص، دي كده ركعة. وبيصلي بقى ال3 ركعات دول، كل ركعة فيه ايه؟ في وقت مختلف كما بين. طيب الصلاة بتجب على الإنسان البهائي من سن كام لسن كام؟ خلي بالك إن الصلاة لها وقت تجب فيه الصلاة وليها نهاية، يعني مش طول ما الإنسان عايش يصلي، لا، بيصلي من سن 15 سنة لسن 70 سنة. لو وصل سنه 70 سنة خلاص تسقط من عليه الصلاة، ولما بيوصل سن 15 سنة تجب عليه الصلاة. بيقول ده سن البلوغ الروحي أو البلوغ العقلي، من هذا الوقت تبدأ الصلاة تبقى واجبة عليه لحد سن 70 سنة. طيب المسافر يعمل ايه؟ المسافر وقت ما بينزل من السفر ويصل إلى مكان آمن، يعني بيصلي مكان الصلاة سجدة واحدة، يعني مكان كل صلاة. الصلاة الكبرى مكانها سجدة واحدة، الصلاة الوسطى مكانها سجدة واحدة، الصلاة الصغرى مكانها سجدة واحدة. فيسجد سجدة واحدة فقط عن كل صلاة،
تمام. لو هو هيصلي صلاه واحده يبقى هي سجده واحده وخلاص. لو هو بيداوم على الثلاث صلوات فيبقى مكان كل صلاه يعمل ايه؟ يسجد سجده واحده فقط. يسجد السجده دي يقول فيها كلام وبعدين يقعد، وبعد ما يقعد يقول ايه؟ سبحان الله ذي الملك والملكوت، يقولها 18 مره. طب لو هو اتجمع عليه بقى نتاج السفر اكتر من صلاه، يعني هو مسافر وهو بيداوم على الصلوات كلها ونزل في مكان الامان ده وهيصلي، يعمل ايه؟ يسجد عن الصلاه الكبرى سجده واحده، وبعدين يسجد عن الصلاة الوسطى سجدة واحدة، وبعدين يسجد عن الصلاة الصغرى سجدة واحدة لو اتجمعوا كلهم عليه. بعديها يروح قايل ايه؟ سبحان الله ذي الملك والملكوت 18 مرة. يعني 18 مرة دي مش بتتكرر مع كل سجدة، لا هي مرة واحدة بس مع الصلوات كلها. طيب المرأة الحائض بتعمل ايه؟ المرأة الحائض ما عليها الصلاة، ولكن بتقول على مدار اليوم سبحان الله ذي الطلعة والجمال، تقولها 95 مرة، هو ده الواجب اللي عليها. طيب لو ما لقاش مية، حب يتوضى وما لقاش ميه، يتيمم؟ لا ما يتيممش. امال يعمل ايه؟ يقول سبحان الله الاطهر الاطهر 5 مرات، يبقى كده طهور خلاص، مش محتاج يتوضى ولا حاجه ويصلي على طول. هي دي كده الصلاه التي عند البهائيين. طيب الصلاه تؤدى في جماعه ولا تؤدى فرادى؟ لا الصلاه تؤدى فرادى، ما عندهمش صلاه جماعه، ما فيش عندهم صلاة جماعة، الصلاة كلها تصلى فرادى، كل واحد يصلي لوحده. الصلاة الوحيدة اللي بيصلوها جماعة هي صلاة الجنازة، لما حد يموت يصلوا عليه صلاة الجنازة. صلاة الجنازة عبارة عن ايه؟ عبارة عن بيقفوا يعني يستقبلوا القبلة، وواحد منهم يقول دعاء كده او ذكر يعني، وبعدين يروح مكبر يقول الله أبهى، والتكبير عندهم كده الله أبهى، وبعدين يبدأوا بعد كل مرة من دول يقولوا كلمة معينة، وهكذا 6 تكبيرات. هي دي كده صلاة الايه؟ الجنازة. والوضوء واجب قبل كل صلاة، والوضوء يتصلى به صلاة واحدة، يعني ما ينفعش يجمع بالوضوء الواحد أكتر من صلاة ما عدا صلاة الزوال مع الصلاة الصغرى، لأن وقتهم واحد. الصلاة الصغرى وقتها إمتى؟ وقتها من الزوال إلى الغروب. الصلاة الزوال وقتها إمتى؟ نفس الوقت. الصلاة الزوال دي اللي هي الركعة الثانية من ركعات الصلاة الوسطى. يبقى كده الوقت من الزوال للغروب ده اجتمع فيه إيه؟ عندهم صلاتين أو صلاة وركعة، يعني صلاة وتلت في هذا الوقت. فلو حب ان هو يصلي دول مع بعض يعمل ايه؟ بيتوضى ويصلي الاثنين مع بعض بوضوء. هو ده كده الحالة الوحيدة اللي ممكن يجمع فيها بين صلاتين بوضوء واحد. فانا هقرأ لحضراتكم بعض النماذج من الصلاة علشان يبقى عندكم فكرة عن الموضوع. مش هنتكلم في التفاصيل قوي، هذكر لكم بس حاجات بسيطة. في الصلاة الكبرى مثلا اول ما بيقف في الصلاة بيروح قايل ايه؟ يقول يا إله الأسماء وفاطر السماء أسألك بمطالع غيبك العلي الأبهى بأن تجعل صلواتي نارا لتحرق حجباتي التي منعتني عن مشاهدة جمالك، ونورا يدلني إلى بحر وصالك. وبعدين يرفع إيده بقى على صورة الداعي ويقول إيه بقى؟ يا مقصود العالم ومحبوب الأمم تراني مقبلا إليك منقطعا عما سواك متمسكا بحبلك الذي بحركته تحركت الممكنات. أي ربي أنا عبدك وابن عبدك أكون حاضرا قائما بين أيادي مشيتك وإرادتك وما أريد إلا رضاءك إلى آخره. كلام من هذا الإيه؟ النوع. لما يجي يسجد يقول إيه؟ يقول سبحانك من أن توصف بوصف ما سواك أو تعرف بعرفان دونك، هكذا يقول. ثم يقول أي ربي فاجعل صلواتي كوثر الحيوان ليبقى به ذاتي بدوام سلطنتك ويذكرك في كل عالم من عوالمك. وبعدين يرفع ايده ويقول يا من في فراقك ذابت القلوب والأكباد وبنار حبك اشتعل من في البلاد أسألك باسمك الذي به سخرت الآفاق بألا تمنعني عما عندك يا مالك الرقاب. كلام زي كده. ثم يرفع يديه ويكبر 3 مرات ثم ينحني للركوع. لما يجي يركع يقول ايه؟ يا إلهي ترى روحي مهتزا في جوارحي وأركاني شوقا لعبادتك وشغفا لذكرك وثنائك ويشهد بما شهد به لسان أمرك. وبعدين لما يرفع من الركوع يقول لا إله إلا أنت العزيز الوهاب لا إله إلا أنت الحاكم في المبدأ والمآب إلهي إلهي عفوك شجعني ورحمتك قوتني إلى آخره. ثم يرفع يديه 3 مرات ويقول الله أعظم من كل عظيم ثم يسجد ويقول إلى آخره. هكذا هي الإيه؟ هي دي نوعية الكلام يعني اللي بيقولوه في الصلاة. طب
الصيام بيصوموا ولا لا؟ بيصوموا صيام زي صيام المسلمين، من طلوع الشمس الى غروبها يصوم، يمسك عن الطعام والشراب. ولكن بيصوموا ايه بقى؟ بيصوموا في شهر اسمه شهر العلاء. هو عمل لهم سنة جديدة، يعني سنة ليها شهور مختلفة. السنة 19 شهر، الشهر 19 يوم، لأن هم بيقدسوا الرقم 19، لأن اللي آمنوا بالباب علي محمد رضا الشيرازي في مرحلة الدعوة السرية بيسموها، كانوا 19 واحد، عشان كده بقى ايه بيقدسوا هذا الرقم. فهو قسم لهم السنة ل 19 شهر، كل شهر 19 يوم، يبقى المجموع 361 يوم، يبقى 4 سنة في السنة الميلادية. فبيعملوا ايه؟ بيسموهم ايام الهاء. ايام الهاء. ايه ايام الهاء دي؟ دي ايام عيد وفرح وسرور واكل والحاجات دي كلها. بيصوموا امتى؟ بيصوموا من يوم 2 مارس، يوم 2 مارس لحد يوم 21 مارس اللي هو يوم ايه؟ عيد النيروز. يبقى هو ده العيد بتاعهم اللي بيفطروا عليه، ويبقى كده هم ايه؟ هو ده الصيام البهائي. طب بيحجوا؟ ايوه بيحجوا. بيحجوا فين؟ خلي بالك ان في الكتاب الاقدس حسين علي نوري حدد لهم الكعبة او المكان الذي يذهبون اليه من اجل الحج. حدد لهم البيت اللي هو عاش فيه في بغداد. حضراتكم فاكرين ان احنا لما اتكلمنا عن حياة حسين علي نوري قلنا ان هو تم نفيه الى بغداد في سنة 1853 وعاش فيها لمدة 10 سنوات. البيت اللي هو كان عايش فيه في بغداد هو ده الكعبة التي يجب ان يذهبوا الى الحج اليها. يبقى دي الكعبة الأولانية. المكان الثاني أو الكعبة الثانية المكان الذي كان يعيش فيه علي الشيرازي في إيران. يبقى هم كده عندهم مكانين، هم مخيرين ان هم يروحوا يحجوا لأي مكان منهما، ولكن طبعا المكانين دول اصلا ما بقوش موجودين خلاص. يعني البيت اللي كان عايش فيه علي محمد رضا الشيرازي تم هدمه بقى شارع خلاص، والبيت اللي كان عايش فيه حسين علي نوري في بغداد تم تدميره وما بقاش فيه مكان ينفع يزار يعني، فخلاص الكعبتين دول مش موجودين. فبقوا بيحجوا فين بقى؟ بقوا بيحجوا الى ضريح حسين علي نوري في عكا، اللي هو المكان اللي اتدفن فيه اللي هو كان بيسمى قصر البهجة، واللي هو القبلة التي يتوجهون إليها. وكمان قريب منه في حيفا في فلسطين المحتلة يوجد أيضا الحدائق البهائية اللي هي فيها مدفن علي محمد رضا الشيرازي اللي هو ملقب بالباب، إن هو بعد موته ب70 سنة أخذوا الرفات بتاعه وراحوا دفنوه في مدينة حيفا في فلسطين المحتلة. وطبعا اليهود أو الصهاينة محتفين للغاية بالبهائيين وعاملين لهم أماكن، يعني لو ما حضرتك تشوف مقر البيت العدل الأعظم البهائي تذهل، يعني ده ولا البيت الأبيض بتاع أمريكا، ومخصصين لهم أماكن شاسعة بيسموها الحدائق البهائية، وفي عناية فائقة كبيرة للغاية بهذه الأماكن. فبقت هي ديت الأماكن التي يقصدها البهائيون بالمناسك. حسين علي نوري لم يعلمهم شيء خاص بالحج، يعني ما فيش مناسك للحج، إن هو يروح بس، إنما ما فيش أي مناسك ولا أعمال ولا أي شيء ليها علاقة بالحج. والحج واجب في العمر مرة على الرجال ولا يوجد حج على النساء. طبعا هيجي معانا إن شاء الله في الحلقات القادمة وإحنا بنتكلم عن علاقة البهائيين بالصهيونية والاستعمار، لأن لهم علاقة وثيقة، وفهم القضية دي بالتحديد هيساعدنا للغاية في إن إحنا نفهم مين هم البهائيين وإيه هو دورهم في العالم الإسلامي. ده مهم للغاية وإن شاء الله سنفرده بالحديث. آخر حاجة الزكاة. هل عندهم زكاة؟ نعم عندهم زكاة. طيب الزكاة عندهم إزاي؟ الزكاة عندهم في كل 100 مثقال من الذهب 19 مثقال، يعني الزكاة 19%. كل 100 مثقال من الذهب 19 مثقال. طب الذهب ده بيروح فين؟ أو المال ده بيروح فين؟ بيروح لبهاء الله. لما كان عايش كل شخص بهائي لابد ان هو يخرج 19% من ماله زكاة، يسلمها لمين؟ يسلمها لبهاء الله. طب بعد ما مات لابنه،
عبد البهاء، والتانيين اللي هم آمنوا بيه محمد علي، فبقى لابنه برضه محمد علي. من بعديه بقت لحفيده اللي هو شوقي أفندي اللي بيسموه ولي أمر الله. وبعد كده كونوا ما يعرف ببيت العدل الأعظم، وبقت الأموال دي بتذهب إلى إيه؟ إلى بيت العدل الأعظم. هي دي كده باختصار العبادات عند البهائيين. قبل ما اختم مع حضراتكم اقول لكم مجموعه من المسائل اللي ممكن تكونوا مهتمين ان انتوا تعرفوها بشكل عام عن البهائيه بدون الدخول في تفاصيل. اول حاجه هم بيروا حل الغناء، يعني حسين علي نوري احل لهم الغناء. وخلي بالك ان حسين علي نوري أحل تعدد الزوجات في الكتاب الأقدس، أحل تعدد الزوجات بزوجتين 2 بس، يعني أحل تعدد الزوجات بس قال 2 فقط. ولكن ابنه عباس أفندي منع تعدد الزوجات وقال لا مفيش تعدد زوجات. وهم طبعا من الحاجات المهمة جدا عندهم أن حسين علي نوري ألغى الجهاد، أبطل الجهاد، مفيش حاجة اسمها جهاد في سبيل الله خالص. وحرم بشدة حمل آلات الحرب أو المتاجرة فيها أو بيعها أو كل الحاجات دي، منعها تماما. وأيضا نص في مواضع كثيرة جدا على وجوب طاعة الحكام وطاعة ولاة الأمر والحاجات دي. وأيضا أحل لهم لبس الحرير للرجال، وجعل من شروط الزواج موافقة الأبوين سواء للزوج أو للزوجة، يعني المرأة يجب أن يوافق أبوها وأمها على الزواج، وكذلك الرجل يجب كمان أن يوافق أبوه وأمه عن الزواج. وأيضا من شرائعهم أن غير البهائي لا يرث البهائي. وأيضا من الحاجات المهمة إن الزنا عندهم ليس له حد، يعني من وقع في جريمة الزنا بيعمل إيه؟ بيكفر عنه بمبلغ مالي يسده إلى بيت العدل الأعظم، يروح يدفع لهم مبلغ من المال ككفارة عن أنه وقع إيه؟ في جريمة الزنا. هي دي كده بشكل مختصر جدا العبادات والشرائع عند البهائيين. أرجو من الله عز وجل أن يكون هذا العمل خالصا لوجهه الكريم، وأن يكون نافعا للمسلمين، وإن شاء الله عز وجل مستمرين في الحديث عن الديانة البهائية بحيث أن احنا نبقى استوفينا الكلام عنها من جميع الجوانب. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.